اليوم اخترت مجموعة من طبخات التيك توك وراح أجربها معكم، وبس خليكم مع الفيديو. بأول وصفة أول شي نحتاج 5 مكعبات ثلج، كوب حليب ونص ملعقة فانيليا، آخر شي حطيت ملعقتين سكر وراح أخلطه بالخلاط. وآخر شي زينته بكريم كراميل. أما الطعم كان جدا لذيذ، طعمه مرة كأنه آيس كريم فانيليا بالكراميل. أنصحكم أكيد إنكم تجربوا هذه الوصفة، مكوناتها قليلة وما تاخذ وقت. أعطي الوصفة 10 من 10. أول شي قطعت البطيخ بطريقة عشوائية زي ما بالفيديو. حطيت سكيتشز وحلاوة جيلي بنكهة التوت، وحطيت عليها قطع البطيخ اللي قطعتها بالبداية، وبعدين زينته بكريمة. الطعم كأنه بطيخ مع آيس كريم، بس اللي ما حبيته الحلويات حسيت طعمها غريب عن البطيخ. مو سيئة الوصفة، بس مو من الوصفات اللي راح أسويها مرة ثانية. أعطي الوصفة 6 من 10. وثالث طبخة هي طبخة اندومي. أول شي جبت فلفل ملون وقطعته إلى شرائح. وقطعت البصل إلى مكعبات صغيرة. بعدين راح أشوح البصل والفلفل الملون على النار لحد ما يذبلون. وبالفيديو استخدمت هذا الاندومي اللي بنكهة الدجاج والكاري. راح أطبخها على النار لحد ما تستوي معاي. بعد ما استوت معاي راح أحط عليها البهارات وراح أقلبها كويس. وآخر شي راح أقلى بيض على النار. قلبت البيض على الجهة الثانية وخليته يحمر شوي، وبعدين حطيته على الاندومي. حبيت مرة طعم الاندومي، وكمان البيض حسيت انه اعطاها نكهة مميزة. بفيديو سابق جربت انه خلطت بيض مع اندومي بس بطريقة غير عن هذه، ومو مرة عجبتني، بس بهذه الطريقة كانت مرة لذيذة. انصحكم تجربوها. اعطي الوصفة 10 من 10. وبرابع طبخة أول شي راح أطحن الشيتوس. وبعدين جبت توست وحشيته بجبن برجر شرايح. وغمسته بالبيض، وبعدين غمسته بالشيتوس. آخر شي حطيت شوية زيت وراح أقلاه من الجهتين.
حبيت كيف جات توست مقرمش وطعمه ذكرني بأصابع الجبنة، وكمان حبيت إنه الشيتوس حتى بعد ما قريته كان طعمه بارز، وأعطي هذه الوصفة 8/10. وخامس طبخة هي حلا كرات الأوريو. سويت قبل بطبخات المشتركين وصفة قريبة منه بس غمستها بالجالكسي، وهذه المرة راح أسويها بطريقة غير. المرة الأولى كانت مرة لذيذة. أول شي طحنت الأوريو، وبعدين حطيت لي ملعقة من الأوريو المطحون في صحن علشان بعدين أزين فيها. وبعدين نحط مع الأوريو أي جبن كريمي، أنا حبيت إنه أحط كيري. وراح أعجنه لحد ما يصير معايا عجينة بهذا القوام، وبعدين راح أكورها. وبعد ما كورتها راح أحطها بالفريزر تجمد لمدة 30 دقيقة. وذوبت شوكولاتة بيضة بالمايكروويف علشان بعدين أغمس فيها. بالنسبة لي هذا أفضل نوع شوكولاتة بيضة جربته. آخر شي زينته بالأوريو المطحون وخليته يبرد شوي. الحلا هذا أشوفه من أجمل الحلويات اللي جربتها، وكمان بالجالكسي كان مرة لذيذ، بس أحس إنه حبيته بالشوكولاتة البيضة أكثر، وأكيد أعطيه 10/10. وسادس طبخة هي طبخة مرة سهلة وغريبة. أول شي سلقت الذرة لمدة 15 دقيقة، وبعدين راح أدهنها بزبدة. وآخر شي رشيتها بشيتوس حار نار. بصراحة الوصفة هذه أكثر وصفة ما كنت متفائلة فيها، كنت متوقعة طعمها راح يكون غريب، بس أبدا لا، كان مرة طعمها لذيذ، وكمان ما حسيت إن نكهة الشيتوس كانت معها غريبة، فأنصحكم أكيد تجربوها، وأعطيها 10/10. وسابع طبخة هي عبارة عن كوكيز بالمايكروويف. أول شي حطيت بصحن ملعقة زبدة وملعقتين سكر بني وخلطتهم مع بعض، وحطيت رشة فانيليا. حطيت ملعقتين حليب وخلطتهم، ولاحظت انهم مو راضين يمتزجون مع بعض، فعشان كذا حطيتها بالمايكروويف شوي علشان يذوب السكر. اخر شي حطيت 3 ملاعق طحين وخلطتهم. وبالفيديو قالت المفروض يكون قوامه زي زبدة الفول السوداني، بس انا حسيت ان القوام سائل شوي، عشان كذا اضفت شوية طحين وخلطت لحد ما صار معي القوام اللي المفروض يطلع معي. وبعدين حطيت قطع شوكولاتة هيرشي وخلطته، بس انه ذابت الشوكولاتة لانه كان الخليط حار. وبعدين حطيتها بالمايكرويف لمدة 30 ثانية وطلعتها، وبعدين رجعت حطيتها لمدة 30 ثانية. كان حلو الكوكيز، بس مو مرة، عن نفسي أنا أحب الكوكيز يكون مقرمش. أعطي الوصفة 7/10. والثامن تجربة هي تقريبا هاكل تقطيع البطيخ. أول شي جبت علبة برينجلز وغسلتها كويس، وبعدين سويت فيها فتحة من تحت وراح أدخلها بالبطيخ. أول مرة ما نجحت معايا، فاللي سويت إنه قطعت البطيخة من ورا، ولما دخلت علبة البرينجلز هذه المرة نجحت معاي.
بصراحة حبيت الهاك، حسيتها طريقة حلوة للتزيين، وخصوصا انه اغلبها تطلع بدون بذور، وحتى البذور كمان مرة سهل انه نطلعها. اكتبوا لي رايكم بالتعليقات. آخر وصفة هي وصفة كيكة بالأوريو. أول شي جبت ظرفين أوريو وفضيتهم من الكريمة وبعدين طحنتهم. بعد ما طحنت الأوريو حطيت بكوب مايكروويف، وبعدين حطيت بيضة واحدة، وحطيت ملعقتين سكر وملعقة كاكاو وملعقة طحين وملعقة زيت، وآخر شي حطيت ملعقة حليب وخلطتهم كويس مع بعض. حطيتها بالمايكروويف لمدة دقيقتين، وبعدين راح أحرك بالسكينة على الحواف علشان تطلع معايا بسهولة. أما علشان أسوي الكريمة راح أستخدم ظرف دريم ويب، وحطيت عليه حليب بارد وراح أخفقهم لحد ما تصير معايا كريمة. حطيت الجالكسي شوي بموية حارة، وبعدين راح أقص طرفه وأزين فيه الحلا. النتيجة الطعم كان مرة لذيذ، بس أبدا ما كان قوام كيكة، كان قوامه مقرمش أكثر زي الكوكيز. عشان كذا إذا سويتوا هذه الوصفة خلوها وقت أقل بالمايكروويف وشيكوا عليها علشان ما تكسى معكم. أعطوا الوصفة 8/10. وبس هذا نهاية الفيديو. إذا عجبكم الفيديو لا تنسوا تعطوا الفيديو لايك وسبسكرايب، واكتبوا لي اقتراحاتكم الفيديوهات الجاية. باي.